اليوم غادي نصايبوا اغرب كيكة تقدروا تشوفوها في حياتكم. عندكم تصاحبوها بحال كيكة ديال شوميشه ولا دوك ديال ديك المؤثرين ولا كيكة احمد الزين. ولا صاحبي هاد الكيكه اللي غادي نصايبوا نازله من الفضاء ديال الفضائيين، فهمت؟ كمية الضحك اللي كاينه في الفيديو وانا كنصايب في هذا الفيديو وانا كنضحك، خاصكم تخلصوا على الفيديو الصراحة، خاصكم تخلصوا، فهمت؟ ما كاينش باك صاحبي، فهمت؟ خلص ولا سير في حالك. ولكن نتوما مع عشراني وصحابي وعزازين عليا غتفرجوا فابور. دراري وبنات اللي دايرين لي abonner تفرجوا، مرحبا بكم كاملين. انت كيفاش 91% ما دايرينش abonner؟ خويا تتشوف هاد الناس اصاحبي، فهمتي؟ راه ما فهمتش انا والله ما فهمت. تخيلوا معايا فيديو مفرج فيه 16000 واحد، يلاه 321 واحد اللي داروا abonner. الله يرحم الوالدين، فيديو راه فابور غتفرجوا فيه غتضحكوا ودير abonner. دور يا اختي ولا خويا داك التليفون، الله يرحم الوالدين وسمحوا لينا اللي كيتفرجوا من التلفازه ولا من شي PC، غير يسمح لينا في هذا الفيديو راه ما عندنا ما نديروا لكم. انا لقيت لكم الحل، انتوما اللي عنده شي تلفازه يدورها واللي عنده شي PC حتى هو يدورو باش تفرج. اضحك معاك ونخليكم مع ال intro ونبداو. مؤخرا وانا كنتناول مع واحد الصديقة اطراف الحديث، قالت لي انت طباخ ماهر وكذا، علاش ما تصايبش تشيز كيك؟ الاخوان الله يرحم لكم الوالدين، الاخوات خصوصا الاخوات، انا راه بيني وبين الكوزينة غير الخير والاحسان، ف تكالموا. الصديقة قالت لي علاش ما تجربش تصايب تشيز كيك؟ تشيز كيك انت واش هذيك كضحك عليا ولا شنو؟ واش كيكة ديال الفرماج؟ وحال واش كاينه هاد الكيكه ديال الفرماج؟ الدراري سقات تشيز كيك هي هاد الكيكه هادي سميتها تشيز كيك. ماشي نصايبوها في هاد الفيديو، انت مالها غتخلعنا هاد تشيز كيك حنا. اول حاجة الدراري نحتاجو 3 ديال البيضات، فيها واحد الصوت وخليها فيها فلوس ندخل الدراري. كيكة أحمد الزين. عبارة ضروري اللعيبة الدراري. اندومي اسوأ شركة في العالم. نضحك يوليو دايرين لي شي دعوه قضائية ولا شي حاجة. ثاني حاجة الدراري وهي كاس ولا مع نص كاس ديال السنيده. واو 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 واو. ناري واقيلا درت الملح الدراري. كيكة أحمد الزين. من بعد الدراري خاصكم هذيك اللعيبة اللي عرفتيهم، هو واحد الفردي في بحال هاد اللعيبات هادو كيبقى يدور هو باش كيحركو، ولكن مع الاسف انا ما لقيتوش، ما عرفتش فين كاين والله. جاتني هادي يا صاحبي اللي قطعتها وقيله. كيكة أحمد الزين. ما كاينش داك الفردي، ما كاينش داك الفردي، اش غندير؟ غنبقى نديرها بهاد اللعيبة. كيكة أحمد الزين. والله تسخفني بالله، والله تسخفني. شوف شوف صافي هذا وجهي ديالي صافي حد هنايا. مورا ما درنا هاد الخليط الدراري، ثاني حاجة غنمشيو نديرو وهي غنجيبو بحال هكا كسرونه سميتها الدراري. المهم غنجيبو هاد الكسرونه غنديرو فيها الشكلاط، غنقطعوه cinématique وكذا، فهمت؟ داكشي في المونتاج ان شاء الله. شوف مزيان، شوف مزيان، شوف مزيان. اولي كيكة أحمد الزين. ثاني حاجة غنديرو هو هاد الشكلاط هذا غادي نديروه في هاد الكسرونه. وراها الدراري غنزيدو معاه 250 غرام ديال الزبدة. كيكة أحمد الزين. ها هي كيفاش جات. ثاني حاجة غنديروها في البوطه ياك، هذيك درجة حرارة مهيلة وكذا، راه ما عنديش داك الشيء الدراري. ها هي الدراري بدات كتذوب، هادشي راه عامر بالتلوثات البصرية والأكسدات الهيدروجينية الدراري، يا ربي ما يصيفطناش للسبيطار وصافي. ودابا في الأول كنت في الثلاجة كان عندنا كاكاو وكنت كنسحبو هذاك الشيء كاكاو، أصدق حنا كنا غنمشيو للسبيطار. الدراري هادشي اللي بدا كيطبخ ولا بحال شي قهوة، كان باقي فيه شوية ديال الطريفات ها هما. الاخوة الله يرحم الوالدين، راه طريفه ديال الزبدة ماشي ديال شي حاجة اخرى. تشيز كيك ولا نمي كاينه. كيكة أحمد الزين. الدراري ها هي اللعيبة ديالنا راه وجدات، هذا حركتو موراها. كيكة أحمد الزين. غنزيدو على الدراري الكاكاو، ما عرفتش شحال هنايا، غنزيدو صافي المهم. واقيلا كتلت الكاكاو الدراري، المحلول راه ولا اسود اصاحبي، عامر بالتلوثات البصرية والاكسدات الهيدروجين. والدراري في الاخر كنزيدو عليه شوية ديال الدقيق. كنبقى نزيد دقيق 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 حتى كيولي فهمتي خاطر. كيكة أحمد. هذا صاحبي راه الصهد، عرفتي راه الشرجم محلول كسرونا سخونة وهادشي الصح اربوت. كيكة أحمد الزاك. صافي الدراري بان ليا la fin ديالو moule ديال الكيكه الدراري صافي يكون مغسول وقال هادو الفلاحين نقية شو يديك ولات. وغنجيبو هاد الاوراق هادو ديال هادوك خوتنا اللي كيبانو في التلفازه، عرفتوهم كيجيبو 19 18 هما اللي كيكونوا كيخدموا فيهم التمارين. حنا ما نخدموش فيهم التمارين، غنفرشوهم الدراري باش ما يلصقليش لينا داكشي. كيكة أحمد الزاك. ايه بشوية علينا هكاك. دراري النتيجة جات واعرة بزاف. شوف النتيجة، شوف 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 ليا، شوف ليا وليدي، شوف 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 شوف. والله تنليق نكون زوج صالح. يلا والله ما تدويش معايا. الدراري من بعد ما صايبنا الكعكه ديالنا، ويلي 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 كي جات. ثاني حاجة غنديرو هي اننا غنشدو هاد الشوكولاط اللي بقى لينا وغنلوحوه من الفوق. يا سلام، ندير لكم الحركة السحريه عاوتاني. انت شوف شوف شوف، ركز معايا ركز معايا. ايه شي الحركة السحريه؟ هادشي راه صعيب، هادشي راه صعيب عليكم. Okay, let's go. خليه هو غطيه. دراري شوفوا شوفوا واحد الاكتشاف اكتشفتو، شوفوا شوفوا، 1 2 3. اجي صاحبي شوفوا واش الفران شاعل، والضوء دابا شاعل. شحال كيعطيو درجة الحرارة هنا؟ ال max هو 300، ادور مو 300 كاع. بسم الله بسم الله نصلي. خويا اجي صاحبي هادشي طلق الدخانات. يا بالسلامة يا. شحال كتحرك تما؟ هذيك الجلدة. فين هاد؟ وقت الحرارة، وقت الحرارة. صافي خليها خليها صافي. What the fuck هادشي كيطلق الحرارة، نحرقوا الدار اصاحبي. 2000 years later. او بانت لي غالية، بارك عليها، بان لي بارك عليها صاحبي. نطلعوها الفوق. شو اصاحبي وكتبخبخ اوليد، ما عنديش خبرة في هادشي بزاف اصاحبي. غادي نهبطها من هنايا ونطلع الفوق. اش غندير؟ نهز بعدا. What the هادشي راه يطلق كشكوشه اصاحبي. انا كثرت الزبدة اصاحبي. راه هاد الدراري غنزيدو معاه 250 غرام ديال الزبدة. كيكة أحمد الزاك. شتا قويت الزبدة واقيلا، داكشي علاش كتشتش من جناب. غتلقى لي بحال قلتي ليدام، بحال قلتي ليدام، بحال قلتي كتصايب شي مقلة ديال الصوصيطه. يا بالسلامة يا. شوفنا واش نطلعوها الفوق. مازال خاصها شوية. ها؟ طلع صافي طلع بعدا. الدراري هنا راه بديت كنضحك حيت شاف لك عطاني التعليمات، بغا يشوف هذيك واش طابت ولا لا، ويخشي فيها موس الوسط. شفتي واش كتحرق الصوصيطات؟ هاي انا ما طيباش، ما طيباش. ما تبقاش تحل عليها صافي، ما غطيبش صافي واخا. راه ما خاصكش تبقى تحل عليها كل ساعة. انت دابا هذيك ديال بلوفن ما خاص ديش عليها، ما خاصكش تحل عليها. كي كيعرفوا كتحل عليها كتخسرها. صافي واخا. وخليها في الجنب اصاحبي، علاش كتدخلها لداخل؟ اخويا دخلها لداخل صافي، سد عليها خليها. قلت لك انا 25 دقيقة. هنا الدراري فاش قال لي 25 دقيقة عرفتو chef cuisine، خاصو chef cuisine. قول هذيك الساعة دابا ساعة المدينة. الساعة المدينة دابا تمشي 25. يا بالسلامة يا. طاحت لي يا صاحبي، طاحت لي من هنايا للبردس، طاحت لي يا صاحبي. غنشوف دابا عرفتي الاشكال؟ لا لا معجنه، هي معجنه راه ماشي قضية. دابا الاشكال. قضية. اسمعني، اسمع. باقا ما طابتش. صافي واخا. 2000 years later. واخا نكونوا كنطيبوا في طنجيه صاحبي. يا بالسلامة يا. صيب صيب ما عرفتش شنو هي اللعيبة صيبتها. هو هادشي كيشير كيبقبقص. الاكسدات الهيدروجينيه. او تش هادشي هذا؟ الدراري، باش بلا ما نكذب عليكم، الريحة ديالها كان بحال قلتي الكاوات شو كيتحرق، وكان فيها المذاق بحال ديال الصابون البلدي. هنا الدراري كنت مطلع على الحمام باش ياكلوها، وشمات هاد المشاهدات تقيه، ما عرفتش علاش. المهم واش الحمام ما بغيش ياكل الدراري.